በቤተ መቅደስ ያሳደከኝ ለአፌ ጥበብን ያስተማርከኝ የልጅነት አምላክ ወዴት አለ? በዚያ ዓለም ሐሳብ እንዲዛል በቤተ መቅደስ ያሳደከኝ ለአፌ ጥበብን ሰላም ቤተሰብ ከመይ ኣለኹም? ደህና ዲኹም? ኣነ ሰላም እየ እግዚአብሔር ይመስገን። ከም ሰላም ዘለኽዎ ድማ ሰላም ትኾኑ መዓልቲ ተስፋ እየ። እንኳዕ ድማ ብሰላም መጻኹም ላብ በድላይ ትብላሉ ማዓንቲ ሓደሽቶም ሰብስክራይብ ነበራትኩም ደሞ ላይክ ኮሜንት ላገበርኩም ብርታዕኩም ኣይፈለኒ ስለል ትገብሩለይ ኣዝየ ካብ ልቢ ላመስገንኩም። ባይሎም ማዓንቲ ድማ ብሓድሽ ኣርእስቲ ተራኺብና ኔና እታ ኣርእስቲ ብሱል ዝገብረካ ዕድመ ዘይኮነ ሓላፍነት እዩ እያ ትብል። ሰናይ ጻኒሒት ኣዝየ ብጣዕሚ ዝጠቐመትኒ እያ ጠቕመኩም እያ ትብል። ጠቓሚ ትምህርታት ኣለዋ ማለት እዩ። ሰናይ ጻኒሒት ላይክ ሰብስክራይብ ኣይትረስዑ ቤተሰብ ላይ ክጠቕመኒ ርእይቶ ተሃናፂ ርእይቶኩም ድማ ይፈለኒ ስለል ትገብሩለይ ድማ ካብ ልቢ የመስግን። ሕግታት ብሱላት ሰባት ብስለት ማለት ዕድመ ማለት ኣይኮነን። ንሱ ከዓ ናይ መንፈስካ ሓይልን ዕቕመት ርግኣትካን እዩ። እቲ ሓቀኛ ሓይሊ ኣብ ከባቢኻ ዘሎ ማዕበል ምቁፅጻር ዘይኮነ ኣብ ውሽጥኻ ዘሎ ሰላም ምምሕዳር ምዃኑ ክትርዳእ ምኽኣል እዩ። እቲ ዘይበሰለ ሰብ ብዘይ ርድኢት ሃንደፍ ኢሉ ግብረ መልሲ ክህብ ዝፍትን እዩ። ብናይ ካልኦት ሰባት ርእይቶ ካብትን ናብትን እንበለ ዝቀያየርን ሕሩዩ ናይ ክቋፃፀሮም ዘይኽእል ናይ ውሽጡ ስምዒታት እዩ። እቲ ብሱል ዝበሃል ሰብ ግና ብኻሊእ ዝተፈለየ ምስጢር ይግባእ። ኣብዞም 6 ሕግታት ከዓ ይነብር። ሓደ ካብ ክንዲ ካልኦት ነብስኻ ትቋጻጸር። ኣብ ክንዲ ናይ ሰባት ርእይቶ ኣራዳኣን ንስምዒታትካ መለኮም ሓይልኻ ኣብ ውሽጥኻ እምበር ኣብ ደገ ኣይኮነን ዘሎ። ካልኣይ ውሕድ ግብረ መልሲ ምሃብ ስቕታ ሓይሊ እዩ። ኩሉ ነገር ናትኻ ጸዓቕት የድልዮ እዩ ማለት ኣይኮነን። ውሕድ ግብረ መልሲ ክትህብ እንተኾይንካ ማንም ሰብ ብጻዕትካን ግብዜኻን ኣይክላገጽን እዩ። ኣዕሩኽትኻ ብጥበብ ምረጽ። ሳልሳይ ኣዕሩኽትኻ ብጥበብ ምረጽ። ንነብስኻ ኣብ ክንዲ ብዘፍረሱኻን ዘናውሹኻን ንላዕሊ ሓፍ ክትብል ከለኻ ዘተባብዑኻ ምሳኻ ክጓዓዙ ዝደልዩ ኣዕሩኽ ኣብ ዙርያኻ ግበር። መጻኢኻ ኣብ ዙርያኻ ዘሎ ሰባት ስለዝገልጹልካ
شد عربعي وحدات تصبيت جبر نزل لك كعا أدنق مسكانا مسفت أريخا كم تراخب كجبرك أيو مرمر كعا مرر هوات كتحلف حامشاي كل نجار نخل سب إن ده تزارب كأي تخد بسقطة مقعد لمد بسقطة كعا هنس أب كندي بأفكا وصيتاتكا كمسر كمسكرو جبر شد شاي نتي قعزو مبر نتي ناي مودأتا معرافكا أي ترأى عبيت كل جزية حدا عينت أيكونن بدسبلين صراح عقلي هالخا وصيت كاكعا نجزيو هبو إيات المواطنة لما أنتي أرستي حصاريا جن أزيا بتعم تقاميتيا بتالي كخلن أيان دي مريخاتني حمشاي مالتي لمنتاي كل نجر أيت النجر مالت تايدو أوزر حدا جزية الخوان سرح كتصرحة لها دبز حساب من نجار برقد قالو حدا جزية تماخرو تطيقلو تحتلو كاف تيدي حش تلخال تماخرو النجارات هلو جن أمزي حسوا لخون من الوقت قالي الخا تناجرت تخيل هلو تايسي زي لكل سب من نجارتل حنتني راقل عاسي مالت بس حق زي علو يدو ترقيد خاكا خلافها حز ساتاي أو زخانة نجار تجزء تدلي أو يلخانة نجار تجبر تدلي بزح حسابات النجار همز الجزء دلي مو بك أجلي لا بزح النجار ما بحز أنا تايلا برقد أنا دحاتي يوي جلا يخون خيجن يبالا شو مخاني فلت إياه لسه بزح زي النجار تلا خازخانة نقداي يبالا شو كايو حز لخليات النجار قال لي اللي خلت السلسلة صوت النجار تخلي خان نورماليو ليت ما خر خلت جور النجار يلي حز بقى النجار بقى همزي كبر يا غرش همزي كبر كخلو تي جورتي قارية مالتي إن زخانة نجار قبلت له ساعات تذكرني حنطق على بيتي سوي زخانة نجار تقبرت لي عيد النجاري بطرش مالتي فقد عمل خياتل إن كاخدي أسننا علني وسدلن مالتي إن نقول سمن نجار بتلي أو تصرح صراح سوق مال صبغ يبالا شو كايو تايدو لسه مشترت عقرد اللي خال ناتيل تولو سو تناجر خيو نورمالي همزي حسول لخما إمكان يا لخون سراح يخونك سو أيو كات تخوين خا مالتيو لتبزر يا خال لسه تناجرو تخيلي خا ولا كسو أي عين الجريدي كابات نفس خوتشي جن تايو لبو تناجر وجن لأمن تبع الجزا خوي فقرني خوي حفت خا أو زري خال له زري تولو بسوات بزعبة خا زقدوس سوات جن دخلت سلسلة النجر تخيلي خايلي والمالتيو مكان يا بعوي الخانة قرت جزء دلي حسي خاي خاني من نجار اللي خانة همزي جبرية همزي كحسو جاي الخانة قرتي بالا شو يفلت إيه جن بتلي زياء بتعمي تغي ما هن مالتيو من ياتلو كل سم من نجاراتي بالا شو الخايو إننا زي أمي راحتنا ماتيو سنة جزية خنا لهم يعني اللي سبسكرايب أي ترسعوا ببيت مقدس يا صادق لعافي طببን ያስተማርከኝ የልጅነት አምላክ ወዴት አለ በዚያ ለማሳብ ይዛል በቤተ መቅደስ ያሳደገ